في دراسة حديثة بتقول إن أغلب مشاكل العلاقات حوالي 80% منها مش سلوكية ومش سببها الشخص اللي قدامنا، لكن جذورها نفسية وعاطفية، سببها مشاعر وتراكمات قديمة جوه نفسنا. والأخطر، في بحث خطير في علم العلاقات بيقول إن أكتر علاقة بنحبها هي أكتر علاقة بتضغط على جروحنا القديمة وبتكشف جوانا الأماكن اللي محتاجة إلى شفاء. هي العلاقات اللي بنحب فيها بجد، اللي بنحس إن روحنا اتعلقت بروح حد تاني، اللي بيبقى فيها حب نضيف، حب رباني، حب مهما عدى عليه موج بيرجع دايما للشط. والعلاقة دي بتفعل جوانا جروحنا القديمة مش لأنها علاقة سيئة، لكن لأننا عندما نقع في الحب بنشعر بالأمان الكافي لمواجهة نقاط ضعفنا ومخاوفنا، مما يجعل العلاقة دي بتكشف أماكن الألم والاحتياج العاطفي بداخلنا، لأن الشريك العاطفي بيصبح بمثابة القاعدة الآمنة. هذا الأمان بيسمح للجروح القديمة بالظهور والشفاء. كمان في أبحاث بتشير إلى أن أكثر من 70% من الأزواج بيظهروا تحسن ملحوظ في علاقاتهم بعد التركيز على معالجة الجذور النفسية بدلاً من معالجة المشكلات السلوكية الظاهرة فقط، وإن سلوكيات مثل الجدال والنقد غالباً ما بتكون أعراض لمخاوف عميقة أو جروح عاطفية غير متشافية، مثل الخوف من الهجر، الشعور بعدم الأمان، أو أنماط التعلق غير الآمن. علشان كده الانفجار اللي بيحصل في العلاقات ده مش من اللحظة، لكن من تراكمات لم يتم تشافيها. فالتشافي الحقيقي مش إنك تغير العلاقة، لكن إنك تعالج كتلة الألم اللي جواك وترجع لفطرتك النقية. عشان كده أنا صممت برنامج التشافي للعودة إلى الفطرة النقية، وهو رحلة تشافي عميقة من الجذور بياخدها معايا كل شخص لوحده عشان نرجع لاتصالنا بربنا من تاني ونقرب لفطرتنا النقية من تاني.